سميتي السعديه مدينه القنيطره، والده 7 الاولاد، ودابا منقلت صحتي وما بقاش عندي الصحه وهادي، مول الدار لا عيني انا خارجه جالسه مع واحد السيده عطيني واحد البويت تنعس فيه ومقابله لا وليده. والغالب الله انا مريضه بالسكر بنتي وبالطانسيو، والولد حتى هو كان مريض ليا محروق ليه الكلاوي بجوج، نعس فيه 5 الخطرات في سويطار الغابه تمات ليا. وليداتي كلها عند مرته وليداته، ما عطامش الله المحن العيالات، شو العيال كل شيء العيالات، عيالاتهم قاصحين، كانوا عيالاتهم مزيانين كون يجوا يطلعوا عليا وما براسهم. تيجي عندي تا واحد عند ما تيطلع عليا، تا واحد ما تينوب عليا. هالحاله كنشوفو فيها، كون عندي انتو ما كنشوف، ما عنديش، عندي واحد البوي ترى فيه حصيره وكويشه كنعس فيها، عطيه ليا هاد السيده مرضه. هادشي اللي كاين، ما كاين بنتي لا فوق ولا تحت. وانا كبرت ورعد مرشا، ما بقات صحه للخدمه، ما بقات التماره الغالب الله. وانا ديما نبكي، ديما خارجه نبكي، داخله نبكي، نعاود الناس نبكي، تركبني الوسواس، وسواس انا كل الدواء ديال الاعصاب، وسواس ركبني في حياتي وفي عمري. ما كنشوف، كشفت بالمرض والمشاكل، والله مالك الحمد، الحمد لله. ايوا الشباب اللي كيتخلوا على والديهم، راه حنا كنشوفهم في التلفازه نيت كيدو من دار العزازه وكيتخلوا عليهم. ما لقيت هاد السيده حازني، الله يحوزها في الجنه، الله يعطيها منوال حياته ووليده. هادشي اللي غنقوله انا، بنت الناس شافتني في ديك القهره وفي ديك التماره وفي ديك الدار، لا فراش لا غطيه، قلت لي عاودي جلسي معايا، الواد اللي داك ما خلي كليته وكولي معايا اللي قسم الله. وانا جالسه محيوزه من الزنقه ومن البرد ومن الشتاء، مشي نعس في الزنقه. اللهم انا حست اموري الله، امو الدار داعيني، انا من غدا لما بقيتش مع هاد المراه نعس في الزنقه، من غادي يحوزك ومن غادي يدخلك ومن ينوب عليك، كتنعسي في الزنقه، تتموتي في الزنقه. هادشي اللي كاين، الشي اللي دارني انا، خرج من دايدي الزنقه نسعى خبيزه ونسيطرو الحليب ونجي ناكلهم، خاصني غا الساكن ما عنديش. هذا هو المشكله اللي عندي، اللي دارني كاع في قلبي هو الساكن، ما عنديش، ما عنديش حتى بيت في الناس، بيت في الكوزينه ما عنديش. الغالب الله هذا الفقر اللي دار لي هادشي، وقلت صحتي، ملي كانت صحتي راك تنخدم الرواسب، راك نخلص الكرا، خلص الما والضو، وملي ما بقاش عندي مول الدار دعاني. تنطلب الله والمحسنين يشوفوا من حالي، راني مضروره بزاف ماشي شويه. الصحه كنشوفوا فيها الصحه مشات دابت على الاولاد، وما خرج ليا ربح والو، ما خرج ليا حتى حاجه والو، اللهم لك الحمد. هذاك الدري اللي مات ليا تكون متانه او قهوه، ولكن ربي بغاه، ربي بغاه حتى هو، ما عندي ما ندير، ربي بغاه. جريت بيه وجريت السبيطار الغابه، درت له السكانيرات، درت له الراديو، درت له التلفازه، درت له اللي قالوا لي درتها له، وما جابش الله. 5 خطرات وانا نعس في السبيطار، في الاخر جبته لهنا. ملي توهن بخاطره ما بقى حاشاك، الله ينوض لي يمشي البيت اللي ما لا والو، غا الجيران تيجيبوا لي لي كلش تنديرهم ليه. انا مضروره مقوره وربي لا عالم عليا، لا كذبت راه شي حاجه، راه ربي تيشوف فيا، والمحسنين تيشوفوا فيا يعني، نيت ولادي راهم يشوفوني وكلشي، لا كذبت شي حاجه راه ربي عالم عليا. كنقول مصاب غنلقى فين نحوز راسي ونشرب دوايا ونتسنط. انا مريضه كندق نبره جوج خطرات في النهار، وكنشرب الكينه راه ديال السكر وعاد الاعصاب، راه الدواء ديال الاعصاب. ولا ما لقيتش المحسن اللي غيشرو ليا تنبقى صابره، تيحن عليا الله. لا ما يمكنش نفرض على راسي على ولادي، لا عيالاتهم خايبين، عيالاتهم ما يبغيونيش، كونوا يبغوني يخلوني نجلس مع الناس، ولكن الله جلسي معانا. نيبغونيش عيالاتهم خايبين، كلشي يدق عليك كتاب الباب يجيبك السيطرو يقولك هاكي تشربيه، هاكي مريضة، لما عطاو للجيران ولا هاد المرا لي جالسة لا دقتو بالله، الغدا ما مغدياش، وانا جالسة الحمد لله نشرب غا الما. المحسنين إلا شافو من حالي وحنو فيا وشافوني بعيني وحنو بقلبهم، واخا يشوفو ليا غا شي مو يحل فيه النعس، هذا اللي بغيت انا. وما لقاوت راه نخرج غا الزنقه نمد يدي للجواده، راه واحد يعطيك 10 واحد يعطيك درهم كولا وجيت نفسي، كيمشي بحال تنعسي في الزنقه. وانا كبرت كي غندير، نولي ميته في الزنقه والبرد هذا والحمد لله، اللهم لك الحمد.
شو تنعيو تنقول اللهم مالك الحمد الحمد لله هادشي اللي بغالي الله انا تندوزو.